Bonjour à toutes et à tous, mes amis. Je suis ravie et enchantée d'être avec vous aujourd'hui. On va préparer sablé de poudre de cacao. Les ingrédients pour la recette. Alors, il me faut 700 g de farine. J'ai pris 4 œufs. On peut ajouter la farine si on a besoin. 150 g de beurre. 150 g de poudre de cacao. C'est pareil, sucre. Et de la levure, la moitié. J'ai pris la moitié d'un sachet. Et graines de sésame pour juste pour décorer, et de miel et sucre glace pour décorer aussi. Si on n'a pas de miel, on peut utiliser confiture. Voilà tout ce qu'il faut pour préparer notre recette. مرحبا بكم اصحابي وحبايبي في كوجينة مليا. اليوم مش نحضروا صابلي بالبودره نتاع الكاكاو. الرسيت تعرفونا برشا ويحبوها خاصه الصغيرات. يلزمني 700 غرام فرينه، عليهم 4 كعبات عظام، وزمني السكر، المقدار نتاع السكر هو المقدار نتاع الكاكاو، الزبدة 150 غرام، والعسل تنجموا تستعملوا إذا كان مش متوفر عندكم العسل تنجموا تستعملوا الكونفيتور، وإلا العسل طيبوا في الدار. شجين باش نزينوا به، ونص ساشي نتاع لوفيرو، والسكر كلاص باش نزينوا زادا كيف كيف به. تابعوني تشوفوا الرسيت تحفونا برشا. نحضر الصحفة باش نخدم فيها. جو بريبار ما سالاتيه. جو بخون que le blanc d'œuf en premier. Quel blanc d'œuf? حاول باش نحيهم. جيب صحفة أخرى. متى بيكم ديما كي تخدموا الصابلي تنحوا الأصفر نتاع العظمة، تخدموه الأبيض قبل ومن بعد تحطوا الأصفر. متى بيكم، لكن مش تحبوش ما تحبوش. مي هي رأيي باش السكر يتحل بالكدا والعظم تركب زادا كيف كيف بالكدا. توجور لوسكون بريبار الصابلي اون ميلونج لو سكر اي لو بلون دوف انسومبل اون بريمير. نحط السكر نتاعي ونخلط بالكدا. فو بيان ميلونجي. نزيد الأصفر نتاع العظمة. شجوك الشنطف مثلاً. شجوك البلاغ. Faut bien mélanger. J'ajoute la levure. Faut chocolat. Bien mélanger avant de mettre la farine. نحط الجيجان، نشجوت لي كغان دي سيسام. وراو الجيجان نحطوه باش يتقرمش، يبدا الصابلي نتاعكم يتقرمش، تبدا تاكلوه يبدا بنين يبنن أكثر وأكثر. وسيت بصلح فطور الصباح تحفونا برشا زيتا كي يبدا عنا ضياف زادا كيف كيف للعشية في التي. بصلح ياسر ياسر الدروسات هاذيا والصغيرات يحبوها برشا. توا نحط الفرينة نتاعي بشوية بشوية. J'ajoute maintenant ma farine, petit à petit, pas tout à la fois. Et je mélange doucement.
باش عينكم ميزانكم اذا كان ناقص ولا زايد راهو نتحكموا في الفرينه. ما تحطوش ديما الفرينه فرد مره، ديما انتم تتحكموا في الفرينه. نجمو ما نستعملوش الكميه اللي حطيناها، faut mettre la farine petit à petit, pas tout à la fois. Ça peut qu'on n'utilise pas la quantité qu'on a mis, parce que les œufs, ça dépend. J'ajoute encore. خلط بيدي شو ميلانج هذاك من الفرن ونشوف العجينه نتاعي شنو هي. انا استعملت كونتيتي نتاع الفرينه خاطر كعبت العظم كبار شويه، فو بيان بيان ميلانجي. كيما تشوفوا العجينة نتاعي تلمت، جيس تلموا العجينة نتاعكم ما تعجنوهاش. نبدو توا نحلو الصابلي نتاعنا، نحب القلقل نتاعي، نبدا نحل الصابلي نتاعي. وانتم كيما تحبو، تحبو خشين تحبو شوية كيما تحبو انتم. صفتنا باش نعملو العسل في الوسط، نعملوه ماهوش خشين. نخدو طبعا تاي Voilà mes amis, notre plateau est prêt. On va le mettre au four à peu près 10 minutes. Il faut servir votre four les 10 minutes, pas plus. Nous mettons le four pendant 10 دقائق. Il faut être debout comme le four, خاطر ما يطيبش برشا. إذا كنت تحبوا الصابلي نتاعكم ماهوش جويد ومش تلصقوا كعتين على بعضهم، جيست كعبة واحدة تحطو طبعها كي وتحطوها خشينة شوية. سي اون فو نوتخ صابلي كي سوا اون مي با دو ميال او ميليو، اون في كي اون مي لي ان بو بلوس ايباس افيك ان سال بونبون. تكون الكعبة خشينة شوية ونخلوها من غير ما نلصقوا، نحطوا لهاش العسل في الوسط.
Voilà mes amis, comme vous voyez, j'ai mis au milieu du miel. Après, ce n'est pas une obligation, c'est pour ça que je n'ai pas mis dans les ingrédients. Je mets un peu de pistache pour décorer, pas plus. حطيت شوية بيستاش إذا كان عندكم متوفر عندكم تنجموا تزينوا بالبيستاش إذا كان متوفر عندكم ماهيش حاجة ضرورية هذاك علاش ما حطيتهاش في ليزانغغيديون الثانية نعملها بالجلام و نضعلو فيها avec la graine de sésame سي pareil je fais je mets un peu de miel حط شوية عسل ولا كونفيتير اذا كان متوفر عندكم ونزين كيما حبينا بالنواد كوكو ولا بالجلجلان كيما حبينا Là, on va mettre du sucre glace. Là, on va mettre sucre glace pour ma partie de sable de terre. البارتي الاخرانيه نعملوها بالكونفيتير نحطو فيه الكونفيتير شوي ما يزهر باش يتحللنا جاجوتو كونفيتير ان بو دو دو فلور با بوكو تي الاخرانيه ناخذ الكونفيتير Voilà mes amis, comme vous voyez, notre recette elle est à la fin. J'espère que vous avez aimé ma façon de le préparer. N'hésitez pas à vous abonner, merci beaucoup et à bientôt. كيما تشوفوا صحابي وحبيبي السابلين تاعنا حضر السابلي بالكاكاو حضر تحفونه ياسر الروسيت ان شاء الله تجربوها وان شاء الله تحضروها في الافراح والمسرات يا ربي وما تنسيوش تحطوا جيم اذا كان عجبتكم لي روسيت ولي زيدين تاعي تبقوا على خير وان شاء الله نتقابلوا في روسيتنا احسن